السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدنا لكم وما نحن إلا همزة وصل. نشكر كل الداعمين وعلى رأسهم جمعية أبناء السعدي. دائما جمعية أبناء السعدي دائما هي بالمقدمة. شوفوها، كل هذا العمل تبع جمعية شباب السعدي، شغالين صح، عملهم صح. نشكرهم على ثقتهم ببرنامج كلنا البعض. دائما الصغير موجودة الحمد لله، وهم يحاولون انهم يدعمون البرنامج، يحاولون ان يوصلوا عبر البرنامج، وكان صوتنا وصل الى مناطق كثيره. مع اخي محسن، اخي محسن حدثنا عن البرنامج وعن فاعلين الخير. نشكركم في هذا اليوم الرمضاني الرائع، ونقدم لكم بجزيل الشكر والتقدير على جهودكم الأخ أبو جراح الزهر التي تقومون فيها بمساعدة الأسر الأشد فقرا والمحتاجين من الأيتام. يعني جهودكم يعني ظاهرة للعيان، وهذا شيء ممتاز جدا أثلج صدورنا ولاحظناه خلال السنوات اللي مرت. وإن شاء الله أن البرنامج والداعمين يكونوا في تكاثر وفي ازدياد نظرا للأوضاع الاجتماعية والاقتصادية الموجودة والظروف المحيطة والحرب الحاصلة منذ سنوات. نتمنى لك التوفيق والنجاح، وبنفس الوقت يعني نشكر جهود الأخوة في جمعية شباب السعدي وكل الخيرين اللي يقدمون الدعم والمساندة والمؤازرة. وأنا أعتبره هذا هو التكافل الاجتماعي الحقيقي الذي يعني يترك لنا مجال أن نكون لبعضنا البعض، أو أن نكون داعمين لهؤلاء الناس. وهذه جهود صراحة بدأت في فكرة من جراح أبو الزهر وانتهت في مشروع، وإن شاء الله أن هذا المشروع يتطور، ولك جزيل الشكر والتقدير منا. لا زلنا في فقرة الأسر الأكثر احتياجا. شفتوا جمعية السعدي قدمت كثير من الدعم، ولكن الآن معنا أسرة ما نبغى نطلعها، هي عبارة عن حرمة وهي ما نطلعها لا، ولكن إن شاء الله إنه وصل وسنعطيها مبلغ من عمي فضل 100,000، ولكن احنا ما نطلع النساء بالجوال ولا بالتصوير ولا من خلف الكواليس، وإن شاء الله إنها وصل يا عم فضل. والكل الداعمين جزاكم الله خير، وعلى راسهم جمعية شباب السعدي اللي كانت في المقدمة، والله كانت في المقدمة دائما تنظر إلى البعيد. تابعونا من هنا من سوق رصد مع أحد الشخصيات التي لها بصمة بكثير من الأجيال، مرت على هذا الشخص كثير من الناس، لأنه صانع الشاهي العم محمد الذي لا زال إلى الآن يقدم الشاهي العدني بجودة عالية. كيف حالك يا عم محمد؟ شهر كريم. الله يشكره علينا عدك ان شاء الله. اخبارك طيب ان شاء الله. نشكره. كيف حالكم انتم؟ الله يحفظك. ابى اسالك سؤال يا عم محمد. تفضل. وعليك جائزه. تفضل. كم لك سنه في هذه المهنه؟ لي 27 سنه. 27 سنه. الف مبروك، ربحك معانا جائزه مقدمه من عمي فضل، وهي عباره عن 100,000 ريال. ولكن يا عم محمد كلمنا عن البرنامج وما يقدمه. والله البرنامج يعني طيب، وان شاء الله سنه طيبه الله يعني ان شاء الله. يعافيك. وان شاء الله يعني ان زايد يعني من ذلك. ان شاء الله. الحمد لله سنه يعني ان شاء الله احسن من سنه، والدنيا بتتحسن، وفضلكم انتم فضل قليل المروي احسن من المسوي. نعم. وجزاكم الله خير. مثل يقول المروي يعني خير من المسوي. جزاك الله خير يا عم محمد. وايش تقول لفاعلين الخير اللي يدعمون البرنامج؟ ان شاء الله يجزيهم ان شاء الله خير، ويجزيهم يعني من ذلك. يعطيهم ان شاء الله يعني خير، يعني من فوق الخير هذا اللي بيقدمونه من جداتهم. دائما للامس قلوب مثل هذه الناس اللي تستاهل الدعم الكثير والكبير. لماذا؟ لانهم صنعوا شيء جميل في اثرنا، ودائما نتجمع في هذا المكان من اجله ومن اجل قلبه الطيب والمرح. والله طفل وكبير وصغير دائما تجدونه عند مطعم الحاج محمد، الله يحفظه. سؤال الشارع مع احد اخواننا. السلام عليكم. عرفني عنك. انا معين سعيد علي. معين سعيد علي. السؤال يقول يا معين، كم لديك اولاد؟ 5 أولاد. 5 اولاد. الف مبروك، ربحك معانا جائزه مقدمه
من فاعل خير العم فضل، ادعوا لهم. وهذا هي حبيبي الله يحفظك. انا قلت ساعة التواصل الاجتماعي.